في هذا الفيديو غناناليزيو امجنة مباراة لعبتها اليوم، فيها جوج ديال ال sacrifices هما اللي عطاوني الربح. علمت ال opponent ديالي درس في الشطرنج، سير على الله. donc هنايا بديت خرجت knight، knight F3. انا ديما كنلعب هاد ال opening. دفعت D5، نقله مزيانه contrôle ال centre. دفعت D4، نقله مزيانه، شديت معاها انا ال centre. هنا دار blunder، كتسمعوا big blunder هي هادي، ودفع F6. F6 نقله خايبة بزاف. علاش؟ حيت هاد البيدق ما خصوش يتدفع كاع في الافتتاح. évitez الدراري ما امكن هاد البيدق هذا ما تدفعش كاع في الافتتاح، لا بواحد لا بجوج. why؟ حيت الا لاحظتوا في الاول الماتش كاع البيادق كيكونوا محميين ب les pièces. مثلا هذا محمي بال rook، هذا محمي بال bishop، هذا محمي بال queen، هذا محمي بال bishop وبال knight وبال queen، هذا محمي بال queen وبال bishop، هذا محمي غير بال king. يعني الا تكال هذا checkmate. داكشي علاش الا لاحظتوا ديك لعيبة نابليون اللي كتخرج من هنا وكتخرج ال bishop هنا، كتارجيتي هاد البيدق بالضبط، حيت ما كيكونش محمي ب les pièces. donc هاد البيدق évitez ما امكن ما تدفعوهش في الافتتاح كاع. okay، donc هو فاش دفعو خرجت ال knight، knight C3. بالمناسبة كنت دفع E5، كنت دفع E5، هو ما دارهاش. كنت ساكريفيت knight، brilliant move، knight takes E5. كلا ندفع ما نخرج ال king، ال queen مثلا ندفع، دار هادي نخرج ال queen، الا دفع check ونديلو ال rook. okay، هادي غير واحد trap. okay، انا خرجت knight C3، دفع هاد البيدق زاد كملها. donc هنايا دفعت انا هاد البيدق باش نخرج ال bishop ديالي نديفلوبيه في هاد ال diagonale، ودار هنا عاوتاني النقلة الثانية blunder، boom، D5، big blunder. why؟ لاحظ معايا هاد ال diagonale هذا تفتح على ال queen، الا دارت شاه mate جاجة. okay، donc هنايا كليت هنايا اول sacrifice هاد الماتش، knight takes D5. هو ما تعطلش، كان في 43 فاش كليت، استغرق 3 ثواني باش ياكل، ما تعطلش بزاف في التفكير، قال او pièce زايدة ناكل. donc هنا خرجت les bishops ديالي ب échec échec. normalement كان خصو يغطي بال knight، mais هو غطى بال bishop. زدت تاني sacrifice في هاد الماتش، boom، ساكريفيت knight فابور بياسة. en fait ماشي فابور، حيت هو normalement كان خصو ياكل هادي best move، ولكن هو طمع وقال عطاني knight فابور، بسم الله معاك ال knight، checkmate. الاستفادة اللي استفدنا من هذا ال game review هو ان الشطرنج لعبة الملوك، ماشي لعبة ديال الماكلة، ماشي لاعبين ضامن تاكل خمسة وانا ناكل ستة، لا شكون كلا كتر. لا، الشطرنج لعبة الملوك. هاد ال king هذا ضد هاد ال king، الا لاحظتي هنايا راه عنده plus 5، مع ذلك ما ريزاينيتش، كانت عندي l'attaque. هذا كان هو الفيديو ديالنا. الى عجبكم هاد ال style ديال الفيديوهات اللي فيهم ال game analysis قولوها لي في التعليقات باش نكثروا منهم. كان معكم ال coach احمد، سير على الله.